القلوب ربيعها وجلاؤها وملاذ. والله يا إخوان الإنسان بلا قرآن وبلا سنة هو ترى بلا روح، فقد الروح، جسد بلا روح. الله عز وجل يقول: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. يا إخواني الشيخ نايف أولياء يقول: بلال قال كلمة، قال: لماذا صبرت يا بلال؟ قال: مزجت حلاوة الإيمان ومرارة العذاب فطغت حلاوة الإيمان على مرارة العذاب فصبرت على البلاء. يا إخواني الإيمان له حلاوة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. الأولى يا شيخ نايف: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهم. الثانية: أن يحب المرء لا يحبه إلا لله. كثير من شبابنا وبناتنا الآن ليش ما يذوق هذه الحلاوة؟ لأن أصلا علاقات الحب اللي مكونينها مي في الله وليست لله وليست من أجل الله، فوالله لن يذوق هذه الحلاوة ولن يشعر بقيمة الحياة، لأنه كون علاقة حب لغير الله وليست لوجه الله، فلن يستمتع في هذه الحياة. الثالثة: أن يكره أن يعود للكفر كما يكره أن يقذف إلى النار، أن يكره الذنوب والمعاصي التي كان يعملها. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. خلاص من الله عز وجل علي بالهداية، ما أتذكر الماضي ولا أتذكر الذنوب. يا إخواني والله ما أعظم السعادة. الله عز وجل يقول في القرآن لنا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. حياة طيبة وما عنده ريال واحد. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد وتقوى الله خير الزاد ذخرا وعند الله للأتقياء مزيد. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.